سمع الله لمن حمده. اللهم لك الحمد أنت نور السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد أنت قيوم السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد أنت الحق وقولك حق ولقاؤك حق والجنة حق والنار حق والنبيون حق ومحمد صلى الله عليه وسلم حق. اللهم بك آمنا وعليك توكلنا وإليك خاصمنا وبك حاكمنا، فاغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أنت أعلم به منا. أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا اللهم فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، إنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا وقرارنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مبتلا إلا عافيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ضالا إلا هديته، ولا عقيما إلا رزقته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا أسيرا إلا فككته، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنا نسألك إيمانا لا يرتد، ونعيما لا ينفذ،
ومرافقة نبيك محمدا صلى الله عليه وسلم في أعلى جنان الخلد يا رب العالمين يا أرحم الراحمين يا أكرم الأكرمين يا أجود الأجودين يا قاضي الحاجات يا مقيل العثرات يا غافر السيئات نسألك اللهم أن تغفر لنا ذنوبنا كلها دقها وجلها أولها وآخرها علانيتها وسرها يا رب العالمين اللهم زلت بنا الأقدام وإنا مقرون بالإساءة على أنفسنا نرجو عظيم عفوك الذي عفوت به عن الخاطئين وها نحن ببابك واقفون وبرجائك عاكفون ومن عذابك خائفون اللهم إنا أنخنا مطايانا ببابك فلا تبعدنا عن جنابك فإن أبعدتنا فلا حول ولا قوة لنا إلا بك لا رب لنا سواك فندعوه ولا مالك لنا غيرك فنرجوه إلهنا من نقصد وأنت المقصود ومن الذي نسأله وأنت الرب المعبود يا من عليه يتوكل المتوكلون وإليه يلجأ الخائفون اقبل توبتنا واغسل حوبتنا وتجاوز عن سيئاتنا يا رب العالمين اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين والمسلمات الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس اللهم وأنزل على قبورهم الضياء والنور والفسحة والسرور حتى يكونوا في بطون الألحاد مطمئنين وإلى أعلى جنانك سابقين يا رب العالمين وارحمنا اللهم إذا صرنا إلى ما صاروا إليه تحت الجنادل والتراب وحدنا من لنا يا إلهنا من لنا يا إلهنا من لنا يا إلهنا يا رحمن السماوات والأرض ورحيمهما اللهم بلغنا ليلة القدر اللهم بلغنا ليلة القدر اللهم بلغنا ليلة القدر اللهم أعد علينا رمضان أعواما عديدة وأزمنة مديدة واجعلنا فيه من المرحومين
ولا تجعلنا فيه من المحرومين، واجعلنا اللهم فيه ممن قبلت صيامه وقيامه وغفرت له زلاته وآثامه وأمنت له الروع يوم القيامة وحرمت على النار جسده وعظامه يا رب العالمين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم وفق أميرنا لما تحب وترضى وخذ بناصيته للبر والتقوى يا رب العالمين. واغفر اللهم من بنى هذا المسجد، اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنان يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك توبة قبل الموت وراحة عند الموت ومغفرة بعد الموت ولذة النظر إلى وجهك الكريم. اللهم لا تحرم هذه الوجوه، اللهم لا تحرم هذه الوجوه، اللهم لا تحرم هذه الوجوه من النظر إلى وجهك الكريم. اللهم لا تحرمنا لذة النظر إلى وجهك الكريم، ولا تحرمنا أن نشرب من حوض نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم لا تحرمنا، اللهم لا تحرمنا من شرب حوض نبيك محمدا صلى الله عليه وسلم يا رب العالمين يا أكرم الأكرمين. اللهم إنك قلت وقولك الحق ادعوني أستجب لكم. ها نحن يا ربنا قد دعوناك وأنخنا مطايانا ببابك، فلا تبعدنا عن جنابك، فإن أبعدتنا فلا حول ولا قوة لنا إلا بك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.